الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني واصدقائي، هذا الحجز الثاني لهذا الموسم للاخ البطل والصديق من دولة الكويت الحبيبة، الاخ محمد عياضة. ما شاء الله لا قوة الا بالله. اخواني واصدقائي، هذا الطير حفيد كرويف، كذلك حفيد المعجزة الميراكل. ما شاء الله ما شاء الله. طبعا طير دي يشلف. اخواني واصدقائي، ابو هذا الطير اللي هو 69 ابن كرويف، كرويف مطبوق على المميزة ال Blue Beauty بنت ال Little Kettle. ال Little Kettle مطبوق على امه، طالعه ال Blue Beauty مطبوقه على كرويف، طالع 69 ابو هذا الطير. هاي من ناحية الاباء. بالمناسبة مقطع الفيديو الاول للطير التشيني اللي حجز كذلك للاخ محمد عياضة، ال Blue Beauty كذلك داخله، ولكن من ناحية الامهات. يعني طبقت بالتسجيل الاول طبقت ال Blue Beauty على ال Miracle، المعجزة ال Miracle. حاليا انطبقت بهاي التركيبة مطبوقة على كرويف، طلع 69 ابو هذا الطير. هاي من ناحية الاباء. اما من ناحية الامهات فام المميزة ال 802 بنت المعجزة ال Miracle، بنت المعجزة ال Miracle. المعجزة ال Miracle ل 307 اخواني واصدقائي انطبق على الطيرة المميزة اللي رقمها ل 381. ل 381 هي حفيدة للديجان، حفيدة مميزة للديجان باعتراف وتصريح الأسطورة الحية المعتزل الليو هيرمس. هذا الحجز الطير الثاني مثل ما نوهنا وقلنا اخواني واصدقائي، الاخ والبطل محمد عياضة العام اللي مضى حجز من عندنا مجموعة حمام، فحب انه يعيد الكرة هذا الموسم وحجز كذلك مجموعة من الحمام. ان شاء الله نعرض عليكم تواليا بمقاطع فيديو، كذلك تستمتعون بمشاهدة احفاد مشاهير العالم كذلك للتوثيق. تحياتي لكم، اخوكم صلاح التميمي.